اليوم راح اطبخ لكم جلد هايشه، واحلى جلد هايشه وطبق هايشه معدل. رحت للقريه وجبت جلد هايشه ب70 دولار اشتريته. اليوم عازم ابن خالتي حميد وراح اخليه شوية يساعدني بالطبخه، لان طبخه متعبة. اخذته بالعربانه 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 على ما وصلنا للقاع، لقيت حميد ساعدني، اخذناه شريناه على الحبل، شرينا شوية جلد على ما تطلع زفرته. تدرون جلد الهايشه شوية زفر. وحميد هنا يتفيك براسي، عازمة على عزيمة قوية بالقوة يريد يساعدني. حطيت الماء، حضرته، رحنا جبناه، سلقناه، حفرت الحطب، شغل خليناه على طاولة، ميز طاولة، ميز طعام، ما ادري كيفكم. المهم حميد قال لي يلا خل نفرشه، فرشناه على الميز، ميز الطعام، وقمنا نذب عليه، نصب الماء المغلي عليه، وهسه تبدا عملية الفرك. انهلس هلس هلس، تعرفون هلس الشعر، هلس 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 هلس. وطحنا له فرك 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 انا وحميدي. والله حميدي افرك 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 ابن خالتي، افرك افرك، خلينا نسوي الجلد املس كلش. نظفنا انا وحميد وبعدنا نفرك نفرك نفرك، بس جلد هايشه كبير، شعرها مكروه، يراد له فرك قوي. افرك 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 حميد، عافية عافية. اي، شوف شلون صار يلمع، خليناه يلمع لمع يلمع، صار ابيض جلد الهاشه. تنظف. هسه اراويكم الطريقة الثانية. هسه بعد ما نظفناه كلش راح اسلقه هم مرة ثانية. هسه شوية ها جبت راس البصل، راح اخلي البصل الاخضر ذبيته بالجدر. هسه قطعه لان ما اقدر ادخله هيك بالجدر، لازم نقطعه وصله وصله. يلا حميد قطع قطع. قطعناه من النص وهسه نقطعه وصله وصله، بعد قصة بالنص قصة بالنص. هسه على ما نقطع وصل وصل ونخليه بالجدر، جبناه وخليناه بالجدر. هسه بجدر الماي الحار نسلقه سلق قوي، نخليه يغلي يسلق. ذب عليه هم باقة بصل، ملح، شوية جمبر على مود الريحة. شوفوا الأجواء هنا تخبل، مبين والله طعمه، طلعت ريحته. شوية قلب بي على مود الجلد كله ياخذ الحرارة. طلعته هسه، طلعتهن، شوفوا شلون صار صاك معدل. طلعناه من الجدر، هسه قوم احك الزفرة الزايدة اللي طلعت بيه بالسلق، هاي تطلع ريحة مو حلوة، الجلد البقرة الهايشة. المهم شوفوا شلون صارت معدلة. باعوا هسه قصقصة، اسوي مثل ورق الهدايا، الفلفة دوائر، وهيك من مال الخيوط مال راس البصل شوي شوي خليه صار مناديل مال كريسمس، مال راس السنة، مو جلد هايشة. شوفوا شلون معدل صار. هسه لملمته صففته بالصينية. هسه اخذ حميد راح يشرب شاي هناك وعايفني الحقير، خلاني بوحده اشتغل. المهم اخذت الصينية ورحت، انا نادر اندر من حميد، وقطعتها بالسلدر والبصل وحضرت الخضروات، ذبيت الزيت هسه بالجدر حميته، والجمبر هم شوي شوي طحنه على مود الطريحه بالدهن. شوفوا الدهن من حمى، هسه حمى الدهن، شو اسوي؟ اجي واصب عليه الخضروات، اصب عليه soya sauce، واصب عليه البهارات شوي هسه ما مطحونه والفلفل الاحمر. شوفوا البهارات الما مطحونه كيفكم، بعد الدارسين وجوزة بوة وبكيفكم كل هاي الشغلات، واجيبهن واذبهن بالجدر، واذب عليه شوية رشه ملح، رش رش رشطن ملح مو رشه. المهم بلشت هسه بالحطب ويسلق يسلق يسلق، اخليه يسلق. شوفوا شلون جاي يسلق سلق معدل. شوفوا الاجواء يمنا تخبل، صوت العصافير والسما مغيمه. ذبيت عليه المعجون على مود تصير الصلصه حمراء، على مود تصير حمراء. اي شوفوا يعني مصل معدل. وهسه تابعوا وياي، شوفوا طلعت لكم مصله، شوفوا شلون جلفطت جلفط، شوفوا شلون تتجلفط. هاي من تتجلفط يعني صارت مضبوطة. هسه اروح احضر لها الصلصه، حطيت الدهن، الثوم، شوية الفلفل الاحمر الحار chili pepper، وراح خليها من الخضروات عليه شوية فلفل اخضر وغيره، soya sauce شوية، بعدها مدبس على مود حلا، شوية glass ماجي ماي دجاج، شوية ملح، رشه ملح، وهم رجعت عليه بال soya sauce يراد له شوية بعد. وهسه ذبها فوق الجليد. شوفوا شلون طلع الطبق معدل، شوفوا نصبها فوق. يلا حميد بلش، يلا ابلع بعد، وين شايف هيك عزيمة؟ ها حميد شنو رايك؟ والله ابن خالتي معدل. علي. والله يخبل طعمه، يجلفط تجلفط بالحلق، ولا عبالك جلد هايشة. عاشت ايدك ابن خالتي. ايه لا عبالك، كم نقول لك ولك لو شوف اطباقي، ابقى تابعني هنا انا على التيك توك، شوف الاطباق اللي اسويها. شوف الطبق المصخم راح تسوي المرة الثانيه، راح انزله. قل لي بشرفك، مو طعمه يخبل؟ اي والله، شوف مجلفط تجلفط، هي الطريقة الصحيحة، أمي كانت تسويها. والله ابن خالتي، يلا يلا بصحتك ابن خالتي. ويلي، شوف احمد، شفت احمد؟ احمد يلا شوف شو هالوصله، شيلها. شوف المشاهدين على مود تابعونا بالاكله الجايه، نشوف ان طبخه جريديه او اي طبخه ثانيه، ان شاء الله تعجبهم. يلا مشاهدينا، خلوني اكل، اودعكم بالسلامه، bye bye، باكله مرعبة ثانيه، bye bye.